السلام عليكم، كي دايرين؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقه نتاع الدجاج بلا حتى قطرة نتاع الماء، كيجي لذيذ بزاف. تابعوا معايا المقادير. نديروا الدجاج الكمية اللي عندكم، البصله الحمراء والبيضة، واحد جوج بصلات كبار. بالنسبة للعطريه عندنا الملحة، تحميره، سكينجبير، خرقوم، بزار، جوج روس نتاع الثوم، حامض مصير والقزبور، شوية المعدنوس، زعفران والزيتون. نديرو شوية نتاع الزيت، نديرو البصله، نخليوها تحر شوية. درنا الدجاج، نديرو العطريه، شوية الزعفران، خليوها تقلى واحد شوية، ما غاديش نديرو فيها الماء. نجهدو البوطه تبدا تصفر ونقصو ونخليوها طيب شوية عليها. هيا من بعد ما طابت كتطلق الماء بوحديتها، البصله كتطلق الماء وكتجي زوينة، كتجي خاطره. ونديرو الزيتون ونخليوها تجمر شوية. الشكل النهائي كيفاش كتجي المرقه خاطره وكتجي لذيذة بزاف، غيجربوها. ونتمنى ان شاء الله تشجعونا ب les likes، partage، abonner، وفعلوا الجرس باش اي حاجة درتها توصلكم. وشكرا لكم بزاف لاي واحد كيشاهد ولا اي واحد دار لي abonner.